عاكف رح. انت وحدة مجنونة ومريضة كمان. لسه ما شفتي شي. رح أعيشكن نفس الوجع والألم اللي عيشتوني إياه لسنين طويلة. بعدي. إلكار، بتعرف شو رأيي؟ بلكي كانت إليف حابة تشوف عاكف وهو عم يموت، شو رأيك؟ فايزة، ما بعرف مين قطع لك هالوعد، بس إذا بتهدي شوي بيكون أحسن. استنيني هون، برجع بعد شوي. شو كيف الشغل؟ حلو كتير، والأمور كلها تمام. فيني شارك أنا كمان؟ فهمت، انتو كمان ما بدكن يعني هون. ليك ابني، هلا هون بشغلنا ما حدا بيوثق بحدا أبدا، لا الابن بأبوه ولا الأب بابنه كمان. ولأيمتى رح يضل الوضع هيك؟ هلا أنت أول شي لازم تكسب ثقتنا. تمام، أنا جاهز أعمل أي شي. عاكف، إذا فيك تقتله لعاكف هلا وقتها فينا نتفق. فكرت شغلة أهم؟ لك يا أخي، كيف يعني ما فيكم تلاقوه؟ تنصتوا على التليفونات، شوفوا جهاز مراقبة السيارات، بس لا تضلوا قاعدين هيك. لك أخي، نص الفريق ضايع هلأ، خليكن عم تدوروا عليهم. لكان اسمعني منيح، إذا عرفتوا أي شيء بتخبروني فوراً. يا إلهي، شو عم بيصير؟ ما في أخبار مو هيك سيدي؟ لك كأنه الأرض انشقت وبلعته. ما عم أفهم شو سبب كل هالكره هاد لعاكف؟ لك بابا، هذا الزلمة قتل بابا. لك أنا مالي متذكر هيك شيء أبداً، أنت مجنونة شيء؟ مانك متذكر ما؟ لك أنت مو بس قتلت لي بابا، لك أنت دمرت حياة عائلتي كلها. كان بيستاهل يموت، بيكون هذا الزلمة وسخ، لأنه بيكون قاتل حدا. فايزة اهدي شوي، شبك اهدي شوي، خلص بقى. شو صار لك؟ وهلا أنت يا أخي وصلت لآخر الطريق. إلكر، أنت جنيت؟ شو عم تعمل؟ بدك تقتله لعاكف؟ معقول أنت؟ ما فينا نعمل شي بنوب، الأوامر هيك. لا ما فيك. رح تتفاجئي لأنك متأكدة. دير بالك تشفق عليه، اصحك. وانت تعي لتشوفي حبيبك وهو عم يموت. اركع على ركبك. أنا لحد اليوم ما ركعت على ركبي إلا لرب العالمين، وحتى لو كان مشان موتي ما بركع. مو وقت بطولاتك هلأ يا عاكف، واركع على رجليك أحسن لك. قلت لك ما بركع، اعمل شو ما بدك وخلصني. إلكر لحد هون وبس. لك هذا عاكف، هو ما بيكرهك. لا مبلا بكرهه، أنا ما بطيقك كمان. عاكف. ولك أنت واحد جبان وواطي وتافه، وفوق هدول كلهم خاين. خلاص بقى عاكف بكفي. يلا بقى قوصني، يلا قوص، اضغط على زناد بقى. إذا زلمة قوصني بأرضي، يلا قوص. ليش واقف؟ ناطرينك سيد إلكر، المشاهدين تبعاتك ناطرين لحتى تقوصني براسي. يلا قوص، يلا. إلكر بترجاك لا تعملها. يلا يلا إلكر، خلص عليه بقى. شو القصة؟ كتير صعبة؟ بتحب تقلي شي قبل ما تموت؟ إليف لا تبكي. بترجاك لا تعملها، بترجاك إلكر. أنا حبيتك على طول ورح حبك بعد ما أموت، ولحتى تقوم يوم القيامة. أنا حبيتك كثير عاكف، مشان الله سامحني، سامحني على أخطائي وسامحني على كل شيء عملته. ما عملت شيء لحتى سامحك عليه. القدر. أنا ما كنت بليق بمحبتك لإلي. بترجاك قول إنك سامحتني. وجعتولي راسي. في مجال تخلصونا بقى من الدراما تبعكم؟ إلكر، ليش لساتك واقف؟ يلا اقتل هالحقير. إلكر لو سمحت قوصني لإلي، اترك عاكف يروح. إليف، حاجة تخبصي. ما رح اتحمل انه يقوصك قدام عيوني بهالطريقة، مشان هيك خليه يقوصني. رح يجي الدور عليكي انت كمان، لا تقلقوا. لما تترجيهم بتصغري من قيمتك. لا تترجيهم. سيبو، كارلوس، بالتا، المدير وكل الفرقة، قولي لهم اني مسامحهم دنيا اخرة، وهن كمان يسامحوني. ووصيتي لإلكن انه تدفنوني جنب قبر المعلم صالح. عاكف، خاطرك إليف، تذكري اني بحبك كثير. أنا كمان بحبك كثير. عاكف، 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 بترجاك عاكف لا تتركني، بترجاك لا تموت. ممتاز. وهي إيلكر طلع بالسليم. بترجاك فتح عيونك، بترجاك عاكف.